هو اننا ملي قربنا للضريح جينا باش نصورو، تفاجئنا بان الصوت فيه سميتو، فيه التزنزين. ف une fois كنبعدو على الضريح كنلقاو يعني الصوت والصورة واضحين، وهما هذوك ما فيهم لا صوت لا والو. فما عرفتش هاد المسالة هذه اول مرة زعما كنطيحوا فيها، وما عرفتش زعما شنو هو التفسير ديالها ولا شنو هذا صراحه. وكنا déjà ملي كنا كنصوروا في الغابه، ملي كنا في تاوريرت، كان واحد السيد هو من الناس اللي قدام زعما في المنطقه، كان قال لنا بان شي عام جات فرنسا باش انها تصور هنا نيت في الضريح وما قبط لهمش داك الشيء. وحنا زعما خدينا هذه المساله، قلنا راه ربما زعما غير زاد فيه ولا ربما غير شي حاجة اللي كتقال بحال هكا. ولكن ملي جينا تفاجئنا حنا بنفس الشيء. حنا دابا ملي كنصوروا الصوت كيكون فيه واحد التزنزين، وكما غنبارطاجيو معكم دابا في سميتو في هاد la vidéo هادي. ايه. خليه هكا باش يبان كاع. انت حط هاد الفيديو هذا اللي هنا ما كاين لا تزنزين لا والو. وشوف. نشوفوا ال plan كيفاش. وقتاش غادي يبدا التزنزين. السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة لضريح مولاي عبد الله بن علي بن طاهر، فهو الضريح ديال واحد الولي صالح اللي هو من الحفدة ديال مولاي علي الشريف، فهو كيتسمى مولاي عبد الله بن علي بن طاهر بن الحسن بن يوسف بن علي الشريف. مولاي علي الشريف الغني عن التعريف اللي مدفون في والفيديو اللي غادي يجيب لي زعما التسمام اكثر، ملي كنت كنقلب في les vidéos اللي صورنا، وصلت لواحد الفيديو تما اللي حدا اللي صورته حدا الضريح. المهم كنتفرج les vidéos هكا وشوية كيبان ليا كنلمح واحد الصوت بحال داكشي ديال عذاب القبر. كيفاش ال plan؟ كنفكر زعما واش كانوا شي دراري تما صغار كيلعبوا ولا شي غوات في ديك الوقيته فاش كنا كنصوروا. من الناحية ديالي زعما كنتفكرش اننا كان زعما شي دراري صغار تما كيلعبوا. او باش نتاكد اكثر صونيت على هشام الدري اللي كان معايا: الو هشام، واش كانوا شي دراري صغار تما كيلعبوا ولا كان شي غوات؟ قال لي لا، يعني ما كان حتى شي واحد تما في ديك الوقيته، واصلا تما راه الشمس، يعني الطنطينه ديال الشمس النص ديال النهار، ما يمكنش ان يخرجوا دراري صغار بقى يلعبوا تما ولا ما نظنش في ديك الوقيته وفي ديك البلاصة. او كيفاش ال plan؟ يعني اصلا يعني نقدروا نقولوا داك التشويش اللي تيكون في الصوت في الاول يعني نقدروا نتجاوزوه، ممكن يعني نقولوا كاين شي معادن تما. اما باش يبانوا الاصوات بحال هادو عاوتاني قضيه. المهم نخلي لكم الفيديو تشوفوه وقول لنا الراي ديالكم، زعما شنو واش يقدروا زعما يكونوا بصح زعما الميكرو تاقط هاد الاصوات هادو ولا شنو ال plan؟ ما عرفتش انا لحد الان ما عرفت.